نور الدين أمرابط. نور الدين أمرابط لاعب المنتخب الوطني المغربي السابق، لاعب كاع المغاربة كيحبوه، كاع المغاربة كيحترموه، لاعب خلوق، لاعب ذو روح رياضية كبيرة، لاعب لعب بزاف ديال الدوريات وحقق بزاف ديال الألقاب. ولكن الإخوان لاعب في 39 سنة، واش كانت الوداد بحاجة إليه؟ كنظن أن المرابط يعني لاعب مقاتل، لاعب مجتهد، يعني بالمقارنة مع لاعبين آخرين كيتقاتل في ال terrain، كيعطي داكشي اللي في جهدو، كتشوف بأنه كيحترم القميص الوداد. ولكن اخوتي لاعب في هاد السن هذا ما يمكنش يلعب لك 90 دقيقة بنفس المستوى. نور الدين المرابط يقدر يلعب معك mi-temps مثلا، يقدر يلعب معك mi-temps ولا نص ساعة الاخرى في الماتش، هادشي اللي كاين. اما باش تعتمد عليه في الماتش كامل راه شي حاجة صعيبة، صعيبة عليه هو، لانه السيد 39 سنة، راه لا يكلف الله نفسا الا وسعها. وانا شخصيا اخوتي فريق بحجم الوداد يعني محتاج لاعبين شباب، لاعبين مقاتلين، لاعبين باقي عندهم الجهد كما كنقولوا الا بغيتي تحقق الالقاب. انا هاد الصفقات هادي ديال امرابط، زياش، بن يدر، هادي كنعتبرها فقط صفقات تسويقية لاسم النادي، ماشي صفقات باش تحقق الالقاب بكل صراحة اخوتي. وهادشي اللي كاين، ونتمنى تشاركوني الاراء ديالكم، واش نتوما متفقين معايا في هادشي اللي كنقول ولا عندكم شي راي مختلف؟ وقولوا لي علاش، ودعموني في هاد القناة الاخوان، الله يسهل عليكم، الله يعاونكم.